السلام عليكم أحبابي لي ماجورون. ندوزو للتمرين رقم 4 ابيميريزاسيون شويه النطق ديالها مفشكل. المهم كيف ما ديما اهم حاجه باش نقدروا نجاوبوا على واحد ليكزارسيس هي خصنا نفهموه مزيان، وباش نفهموه مزيان خصنا نقراوه. يلا نبداو بالقرايه. قالك لو دي arabinose et le dexylose sont deux épimères du déribose. يعني déribose والدي arabinose épimère بيناتهم. ها هو الديريبوز. الريبريزونطاسيون بالنسبه للدي ارابينوز هو هذا، وبالنسبه للديكزيلوز هو هذا. قال لك لو ديريبوز هو ايبيمير ديال الارابينوز، والريبوز هو ايبيمير للكزيلوز. قال لك او نيفو دي سي 2 اي سي 3، يعني الديريبوز عفوا مع الدي ارابينوز هادو بجوج بيهم ايبيمير فاش في سي 2، والديريبوز والكزيلوز ايبيمير في سي 3. وهذا في ايبيمير في هاد النيفو، يعني هذا كيشوف هنا والديريبوز كيشوف هنا، وهذا كيشوف الكربون ديالو رقم 3 الاو اش ديالها كتشوف هنا، والديريبوز عنده كتشوف لهيه. قال لك دابا صافي حنا عرفنا دو كوا ساجيتيل، عرفنا لي موليكول. دابا شنو لا كيسيون؟ قال لك ساشون كو ليبيميريزاسيون دو ديريبوز اون ديكزيلوز، دو ديريبوز هذا باش نحولو هذا يولي لنا هذا ايبيميريزاسيون. قال لك nécessite la présence dans le milieu réactionnel de NAD+. خاصنا ال NAD+. ولكن قال لك هذه نون كونسومي، يعني باش نقدروا نحولوا الديريبوز للكزيلوز خصنا يكون عندنا ال NAD+، ولكن قال لك نون كونسومي ما كنستعملوهش. alors que l'épémérisation de déribose en déarabinose se fait en milieu acide. هنا خاصنا milieu acide par exemple, mais toujours en l'absence de tout coenzyme. يعني بالابسونس ديال الكوانزيم بحال هذا. قال لك expliquer le rôle du NAD+ dans le premier cas. خصنا نكسبليكيو الدور ديال هاد NAD+ هنايا باش نترانسفورميو دي arabinose en xylose ou en comparant les mécanismes possibles de ces deux réactions d'épémérisation. En comparant le mécanisme des deux réactions d'épémérisation. يعني la réponse ديالنا خاصنا اول حاجه نديرو الميكانيزم الاولاني. هذا الميكانيزم هذا يعني ديال ليبيميريزاسيون ديال الديريبوز الارابينوز، ونديرو الميكانيزم يعني في ميليو اسيد، ونديرو الميكانيزم ديال ليبيميريزاسيون ديال الديريبوز اون كزيلوز بلا بريزونس ديال ان ا دي بلس اللي ماشي كونسومي، يعني بحال هذا لغز. باش هذا يتابيميريزا لهذا خصو يكون عندنا الان ا دي بلس، ولكن شنو هو الدور ديالو حنا غادي نعرفو. المهم دابا فهمنا ليكزارسيس، خاصنا نعرفو نكسبليكيو الدور ديال ان ا دي بلس، ولكن قبل نعطيو الميكانيزم ديال هذا الابيميريزاسيون والميكانيزم ديال هذا. دابا فهمنا شويه. المهم هادشي اللي عندنا في ليكزارسيس. شنو اللي دي نوسيون اللي يعني يقدروا ينفعونا الا كانوا عندنا؟ شنو خصنا اللي نقدروا نكونوا عارفين من قبل؟ خاصنا نكونوا عارفين شنو هي ليبيميريزاسيون. هي ليبيميريزاسيون هي ملي كيكونوا عندنا، حنا في سبق لينا قلناها في واحد ليكزارسيس اللي قبل. خاصو يكون ملي كيكونوا عندنا دو سكر باغ اكزومبل، دو سكر اللي كيكونوا مختلفين غير في واحد لا بوزيسيون ديال واحد الاو اش. بحال باغ اكزومبل واحد لو سكر كيكون عندنا الاو اش ديالو كيشوف في هاد الجهه، والسكر الاخر الاو اش ديالو كيشوف في الجهه الاخرى. بحال هكا. دابا الا بغينا نديرو ليبيميريزاسيون كيفاش نقدروا نديروها؟ ليبيميريزاسيون او نيفو دان كربون اسيمتريك. علاش كربون اسيمتريك؟ حيت دابا هاد لو كربون هذا اللي عندنا هنايا واللي عندنا هنايا هادو سو سون دي كربون اسيمتريك. علاش؟ كاع هاد الكربون اللي هنا شنو كيداير؟ شاد لينا في واحد الاو اش من هنا، وشاد لينا في السي اش او من هنا، وشاد لينا في واحد الاش من هنا، وشاد لينا في هاد لاشين كربوناتي من التحت، وحتى واحد ما كيشبه الاخر. هاد الكومبوزون هذا ما كيشبهش لهذا، ما كيشبهش لهذا، ما كيشبهش لهذا. دونك هذا كربون اسيمتريك. وليبيميريزاسيون غتوقع لينا هنايا بالنسبه لاش؟ بالنسبه لسي 2 وحتى لسي 3.
L'épimérisation au niveau d'un carbone asymétrique d'un sucre nécessite le passage de ce carbone par un état intermédiaire hybridé sp2. ركزوا على هاد sp2 مزيان. hybridé sp2 يعني structure plane. Cet intermédiaire peut être obtenu de deux façons. يعني باش نديروا l'épimérisation ديال واحد الكربون asymétrique خاصنا ندوزو بواحد ليطا انترميديير اللي هي هادي ليطا انترميديير sp2 وباش نقدروا ندوزو بهاد ليطا انترميديير عندنا دو فاصون. الفاصون الاولى هي هادي، الفاصون الثانيه هي هادي. لا فاصون الاولى كتسمى توتوميري سيتو انوليك. علاش توتوميري؟ توتوميري هي اللي كيكون عندنا فيها في واحد الميلونج ولا في واحد السوليسيون ولا سميتو كيكون عندنا ايكيليبر ما بين دو ايزومير دو كونستيتيوشن، ما بين دو ايزومير دو كونستيتيوشن. يعني لا بوزيسيون بحال هنا فاش دزنا من هاد لاطوم من هاد الموليكول هادي لهاد الموليكول هادي، هنا كانت عندنا فورم الديد هي هادي، وهنا تقدر تكون عندنا بلاصه هاد الاش تكون عندنا واحد الار بريم واحد الراديكال ويولي لنا سيتون. عندنا هنا هاد لو كربون هذا اسيميتريك، يعني هاد الكربون هيبريدي sp3. ملي كنحطوه في واحد الميليو سواء اسيد ولا الكالين كيعطينا كيكون لينا اون ايكيليبر مع واحد لوطر كومبوزون. هاد الكومبوزون هذا مختلف على هذا، دونك ملي كيكون هاد الكومبوزون مختلف على هذا هما بجوج بيهم اون ايكيليبر في واحد الميليو، كنقولوا بانها عندنا توتوميري ما بين جوج ديال لي ايزومير دو كونستيتيوشن. يعني هذا ماشي هو هذا، هنا عندنا فونكسيون الديد، هنا عندنا فونكسيون انول. علاش انول؟ ان هي ديال لا دوبل ليزون اي اول هي ديال لا فونكسيون الكول. ابري هاد الكومبوزون هذا اللي عندنا هيبريدي sp2 كيكون لينا اون ايكيليبر مع واحد لوطر كومبوزون هو نفسه. الا جيتو تشوفوا هاد الكومبوزون هذا هو لي بيمير ديال هاد الكومبوزون هذا. هذه هي لا سيتوياسيون الاولى اللي نقدروا نحصلوا بها على ليبيميريزاسيون، هي باغ توتوميري سيتو انوليك. وهنايا ملي يكون عندنا هنا كربون هيبريدي sp3 يعني كربون اسيميتريك. اما الا كان عندنا هنايا كربون ماشي اسيميتريك، يعني بحال باغ اكزومبل بلاصه هاد الاو اش كانت عندنا غير اش، ما غاديش تكون عندنا ما غيكونش عندنا، ما نحصلوش على لي بيمير، غيكون عندنا ليكيليبر ما بين هاد لي دو ايزومير دو كونستيتيوشن، ما بين هاد الانول وهاد الالديد. ما غاديش ندوزو هاد ليطا، علاش؟ حيت هاد الكربون هذا ماشي اسيميتريك. هاد فوقاش كتكون عندنا ايبيميريزاسيون يعني كيكون عندنا هاد لي دو كومبوزون ملي كيكون عندنا لو كربون اسيميتريك. دابا فوقاش تقدر توقع لينا هاد توتوميري سيتو انوليك؟ ملي كيكون عندنا لو كربون اي اون الفا دون فونكسيون اوكسو بحال هنا هاد الفونكسيون الديد كيكون اون الفا. هاد لو كربون اللي كاين هنا كيتسمى كربون اون الفا ديال هاد لا فونكسيون. وشنو الشرط الثاني؟ خاصو يكون لو C1 دون لا فونكسيون émiacétale est libre. لو C1 دو لا فونكسيون émiacétale خاصو يكون ليبر، يعني ما غاديش يكون مثلا لي واحد لاطوم اللي مبلوكيه بحال باغ اكزومبل فوسفور. هادو دو كونديسيون باش نقدروا نحصلوا على توتوميري سيتو انوليك. كاينه لا فوا الثانيه هي لوكسيدو ريدكسيون. هي باغ اكزومبل ديال لا بريزونس ديال واحد لوكسيدون اي ريدكتور، كوبل اوكسيدون ريدكتور هي اللي عندنا باغ اكزومبل ديال ان اد دي بلس ان اد دي اش. وهاد هادي لوكسيدو ريدكسيون هي اللي غادي نشوفوا في لا ريبونس ديال هاد ليكزارسيس. شرحت لكم وحده هنايا في شنو خصنا نكونوا عارفين، والاخرى غادي نشرحها لكم في لا ريبونس ديال ليكزارسيس. الوغ دونك هنايا خاصنا نديرو les deux réactions قالوا لنا en comparant les mécanismes. ومني غنكومباريو هذيك غنكومباريو les deux mécanismes وغنكسبليكيو شنو هو لو رول ديال هاد NAD+ اكزاكتومون. دونك قال لك هنا باش نديرو الكومباريزون قلنا قبيله par un processus de tautomérase cétoénolique si le carbone est en alpha d'une fonction oxo, le carbone
اي اون الفا حنا قلنا بانه باش نترانسفورميو دي ريبوز لدي اغابينوز شنو خصو يكون لينا؟ خاصو عندنا زعما الكربون اللي بيناتهم اللي غتكون فيه ليبيميريزاسيون هو سي 2. ها هو حنا سي 2 ديالنا. هاد السي 2 فين جا اون الفا. الفا ديالها جدي فونكسيون اوكسون. دونك هاد الشرط الاولاني محقق سي بون. قال لك سي لو كا دو ليبيميريز. والشرط الثاني حتى هو محقق. لو كربون اي دون لا فونكسيون ايميستر اي ليبر ما فيه حتى شي حاجه ما لاصقه فيه حتى شي فونكسيون اخرى حتى شي زعما اتوم وحده اخرى. دونك محققين لي دو كونديسيون باش نديرو هادي ديال الهيدروليز. وهنايا عندنا هيدروليز اسيد. هنا هيدروليز اسيد في لا بريزون ديال اش بلس. شنو كيوقع لينا؟ كيوقع لينا هاد الحاله الاولى كيف ما قلنا كندوزو من اون فونكسيون من موليكول عاديه كندوزو لانول. هادشي اللي درنا ديريبوز تحول لينا لواحد الانول. هنايا يعني هنايا كان عندنا كربون لاصق فيه او اش ولاصق فيه هذا واحد الكربون اخر وهذا الكربون لاصقه فيه دوبليزون او لاصق فيه اش وهنا عندنا اش وهنا عندنا لا سويت. يعني بحال هاد الاش اللي هنايا اللي لاصق في هاد اللي في هاد لاصق في هاد الكربون اون الفا هاد الاش غتمشي تلصق في الاو وهاد الدوبليزون هادي هنا غديبلاصا لهنا. هادشي اللي درنا. ها هي الدوبليزون هي ديبلاصات لهنا عطاتنا دوبليزون وهاد الاش اللي هنا لصقت لينا في الاو هي هادي حصلنا على انول. وبما انه عندنا هذا الكربون هذا اسيمتريك ها هو عندنا هذا الكومبوزون هذا ما كيشبهش لهذا ما كيشبهش لهذا ما كيشبهش لهذا غادي يكون لينا هذا اون ايكيليبر مع لي بيمير ديال هذا مع لي بيمير ديال هذا. دونك مني غادي تحيد هادي توجور في ميليو اسيد شنو كيوقع لينا؟ كترجع هاد لا ليزون كترجع هاد الاش لبلاصتها ولكن هاد لافوا هاد المره هادي كترجع من البلاصه الاخرى من لو سونس الاخر. بحال قبيله جات من هنايا دابا غادي ترجع من هنا وإلا رجعت لينا من هنا هاد الاو اش غتجي لهنايا غتولي لنا من هنا. داكشي علاش كنحصلوا على لي بيمير بحال هكذا. يعني بهاد لا رياكسيون هكا شنو حصلنا على واحد الكومبوزون اللي هو لي بيمير ديال الكومبوزون الاولاني باغ فوا توتوميري سيتو انوليك. دونك دابا فهمنا هذا البروسيس شرحنا البروسيس الاولاني التحول ديال الديريبوز للاغابينوس على بريسونس دان دون لو ميليو اسيد. remarquez هو بالنسبه لهاد لي ميكانيزم رياكسيونيل بوسيبل تقدروا ديروهم بلي دو ريبريزونطاسيون سوا بالريبريزونطاسيون فيشر ولا بالريبريزونطاسيون هاورد. انا درت لكم فضلت ندير لكم اكزامبل ريبريزونطاسيون فيشر واكزامبل بالريبريزونطاسيون هاورد باش نتوما تكون عندنا فيو من هنا ومن هنا. دابا ندوزو الميكانيزم الثاني هو الترانسفورماسيون ديال الديريبوز اون ديكزيلوز. دابا هنايا علاش مني دزنا من الديريبوز للديكزيلوز باغ اكزومبل ما دزناش بطوتوميري سيتو انوليك؟ شنو الفرق بيناتهم؟ هو انه هذا الكربون ماشي اون الفا. هاد الكربون اللي عندنا هنايا ماشي اون الفا دونك ما صالحاش ليه يكون ما صالحاش نديروا ليه توتوميري سيتو انوليك حيت قلنا ما بين لي كونديسيون ديال توتوميري سيتو انوليك خاص يكون عندنا لو كربون اون الفا دون فونكسيون اوكسو. دونك داكشي علاش دابا عندنا هاد لا ميثود الثانيه هي لا بريزونس ديال هاد الكوانزيم. دابا قالوا لنا بحال غنشرحوا شنو هو الميكانيزم ديال هاد الكوانزيم. عندنا شنو عندنا هنا لو ريبوز ها حنا درنا ليهم لكل كربون سي 1 سي 2 سي 3 سي 4 سي 5. لو كربون اللي بغينا حنايا اللي فيه لي بيميريزاسيون هو لو كربون نيميرو 3. لو كربون نيميرو 3 ما جاش اون الفا ديال لا فونكسيون اوكسو. لا فونكسيون اوكسو كاينه هنايا هذا هو اللي اون الفا. حنا ما عندناش رياكسيون هنا دونك لا سوليوشن اللي عندنا هي انه يكون عندنا لا بريزونس ديال ان ا دي بلس. ولكن قال لك هنا الان ا دي بلس ما استعملناهاش. هو راه ماشي الان ا دي بلس ما استعملناهاش ولكن الان ا دي بلس بحال اكتسبات وفقدات. يعني وقعوا لها جوج دخلت في جوج ديال لي بروسيسو خلاوها انها نوتر. بحال ربحت بحال هي كانت بحال ان ا دي بلس كانت خاسره ما عندها حتى شي بروتون ربحات وخسرات. يعني بحال ما درت والو بحال كتقول زدنا عليها ونقصنا ليها الزائد والناقص تساوي الصفر. يعني بقات في ليطا ستابل. هي ماشي نو كونسومي هي تكونسومات وعاودت رجعت لليطا ديالها. يعني استخدمناها وفقدات ورجعت كي كانت.
بحال هكا. حيت دابا باش توقع لينا، باش يتحول لينا هذا لي بيمير ديالو، خاص هاد لا فونكسيون هادي قلنا كيف ما خاصها تولي هيبريدي اس بي 2. يعني ضروري في لي بيميريزاسيون ما كندورو من ليطا بلان، من ليطا اس بي 2. الكربون اللي بغينا نديرو عليه اللي يولي فيه لي بيمير خاصو يكون بلان اس بي 2. دونك داكشي علاش هنا ضروري خاصها تولي دوبليزون او. يعني خاصنا نفقدوا واحد الاش، هذاك الاش اللي غنفقدوه وزائد دوك لي اش اللي غنفقدوه دوك لي بروتون اللي غنفقدوهم، ضروري خاص تكتسبهم واحد لاطوم ولا واحد الموليكول ولا واحد الكونزيم. هذا هو لو كا ديال ان ا دي بلس. الان ا دي بلس كتكابتي لينا هادوك لي زيدروجين اللي عندنا هنايا وهادوك لي زيليكترون، كتكابتيهم باش كيترانسفورما لينا هاد الديريبوس كيترانسفورما لينا لواحد لواحد الانترميديير اللي فيه واحد لا فونكسيون هنايا سيتون اللي هي بلان واحد هاد لو كربون هذا اس بي 2. اي ابري باش يدوز لينا عاوتاني يرجع لينا للديكزيلوز باش يدوز لينا لي بيمير. هذا لي بيمير ديال هذا خاصو يكتسب لينا واحد الاش وحده اخرى. هذيك الاش البروتون اللي غادي يجيب لينا يعاود يجيبو غير من هاد الان ا دي بلس اللي تحولت لينا قبيله ولاتنا ان ا دي اش. يعني داك الهيدروجين اللي عطاه البروتون اللي عطاه الان ا دي بلس غيعاود ياخدو. ملي غادي يعاود ياخدو منها غادي ترجع لنا كي كانت. يعني بحال عطيناها واحد الاش ولاتنا ان ا دي اش وعاودنا خدينا ليه هذاك الاش باش حصلنا على اتوم موليكول وحده اخرى. دابا هذا فاش كيبغي يجي يكتسب داك الاش كيكتسبو من الجهه المعاكسه اللي فقدوا بها. يعني ماشي كيف ما غيتكتسب. الا فقدوا مثلا من هاد الجهه المره الجايه غيكتسبوا من هنا، وهاد الفونكسيون اللي هنا غتطلع الفوق. داكشي اللي وقع، اكتسبنا الاش من هاد الجهه وطلعت لنا الفونكسيون هادي هاد او اش ولات طالعه لينا الفوق، وحصلنا بهذا على لي بيمير ديال لو ديريبوز. هذا هو لو ميكانيزم. عندنا دو ميكانيزم، عندنا بار توتوميريسيتو انوليك و بار اوكسيدو ريدكسيون. وهنا اكسبليكينا درنا ليكسبليكاسيون ديال لا فونكسيون اكزاكت ديال ان ا دي بلس. ان ا دي بلس c'est un facilitateur جو لو رول ديال واحد الانترميديير اللي كيكتسب لينا لي زيليكترون ولي بروتون وكيعاود يفقدهم باش كيرجع لينا ليطا نورمال. يعني في الاول وقعات ليه ريدكسيون ومن بعد وقعات ليه اوكسيداسيون ورجع لينا كان اوكس تحول لغيد، ومن بعد هذاك لو الغيدوكس تحول لينا لوكسيدون وصافي رجع لا سيتوياسيون ديالو. صافي كنتمنى تكونوا فهمتوا لي بيميريزاسيون وكيفاش كندوزو وشنا هما كيفاش كنحصلوا على وكيفاش كندوزو لي كومبوزون اللي كنلقاو. اللي خصنا نتفكروا بانه لي بيميريزاسيون ضروري ما كندوزو من واحد الانترميديير اللي هو ابريد اس بي 2. فهاديك الدوزه ديالنا بداك الانترميديير تما فاش كتحول لينا البلاصه ديال ديك الاو اش. مره كتكون كتشوف هذا الاتجاه كتولي كتشوف هكا او العكس. ونقدروا بهاد لي بيميريزاسيون نديروها دو ميثود ولا بدو فاسون، سواء بتوتوميريسيتو انيليك ولا بلوكسيدو ريدكسيون، على حساب الانا كربون بغينا نديرو ليه لي بيميريزاسيون وعلى حساب واش ليبر ولا ماشي ليبر. الا كان عندنا اون الفا ولا كان ليبر كنديرو توتوميريسيتو انوليك، سينو كنديرو بلوكسيدو ريدكسيون الا كان في شي بلاصه بعيده بحال هذا ليكزامبل هذا ديال الديريبوز للديكزيلوز. وهذا ما كان. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، ولا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير. والسلام عليكم.